أهلا وسهلا فيكن. معكن شيف ليلى. بالبداية بدي أتشكر كل المشاهدين اللي عم يتابعونا بقناتنا. قبل ما نبلش بتحضير وصفتنا بليز حطوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو. وصفتنا لليوم هي رقائق بالبطاطا والجبنة بطريقة كتير سهلة. تابعوا الفيديو وأكيد رح يعجبكن. بوعاء رح أبرش 3 بطاطا حجم الوسط تقريباً. بعبي الوعاء كله بمي مسقعة تيطلع منه النشا. رح أحركن شوي بإيدي. من بعدها رح كون محضرة وعاء تاني فوقه مصفى وفوقه شقفة قماش. بحط البطاطا بقلبن منيح. بحط البطاطا بقلبن وبعصر الشقفة منيح تيطلع كل المي منه. برجع بحطه بوعاء جديد. بحط نص ملعقة صغيرة من بهار الأحمر، نص ملعقة صغيرة من الملح، ربع ملعقة صغيرة من بهار الأسود، بصلة صغيرة مفرومة، وملعقة صغيرة من الثوم. من بعدها رح أحط بيضة وحدة. برجع بزيد ملعقة كبيرة من الكزبرة. بزيد 4 ملاعق كبار من الطحين و4 ملاعق كبار من جبنة الموتزاريلا. بخلطن منيح تا كل المكونات تندمج مع بعضها. من بعدها رح أحضر المقلة وحط 4 ملاعق من الزيت. برجع حط القوالب بقلبها. فيك تستعملي الأشكال اللي بدك إياها والمتوفر عندك بالبيت. من بعد ما أسكبن بقلب القوالب بكبسن منيح تا تاخد الشكل اللي بدي إياه. ومش ضروري تستعملي قوالب من الأساس، بس نحن استعملناهم كرمال الزينة. وبعد ما حس إنه بلشت تاخد الشكل برجع بشيل القالب منه. من بعد ما تستوي برجع بقلبها أكيد تستوي من تاني مال. وهيك بتصير جاهزة للتقديم. لهون بتكون خلصت وصفتنا. إن شاء الله تنال إعجابكم وألف صحة.